إذا آشور أصلا مو عراقي، وإذا الكلدان جاي من الإمارات، إذا إيراني باني برج بابل، أو طلع سوداني باني هالحضارات. وأنا ابن العراق انحسب ضيف يابا، وادور فيزا واقف بالسفارات، او طلع سيابنا من اهل الكويت، اذا كلها كذب ذيك الحضارات. تاريخ وحضارة تشهد الناس يابا، وخبصتونا خبص وين المسلات. اشو هسه العراق يموت كل يوم على ذبح الطفل صارت مزادات. وصفى دمنا خمر ينشرب كل يوم، ونفتر على الدول نطلب إقامات. وكهيج الدنيا صارت يخرب الكون يابا، ألف خلف الله عمي على الحكومات. لك تشوف الناس ما تهتم بالأوطان، ووطنهم لامهم مثل الحمامات. تشوف الناس ما تهتم بالأوطان، ووطنهم لامهم مثل الحمامات. إذا حيوان مات بلندن ضجه الصير يابا، ضجه الصير وانذار اجتماعات. أويلي أويلاخ أويلاخ، إذا آشور أصلا مو عراقي، وإذا الكلدان جاي من الإمارات، إذا إيراني باني برج بابل، وطلع سوداني باني هالحضارات. إذا آشور أصلا مو عراقي، إذا الكلدان جاي من الإمارات، يابا إيراني طلع باني برج بابل، وحتى السوداني باني هالحضارات. أويلي أويلاخ أويلاخ، أنا اليوم.